بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المشاهدين الكرام، مساءكم سعيد. يسر الجمعية المغربية للدراسات الأندلسية وجمعية الطاعون أسمير أن تنظم الندوة الأثيرية الثالثة عن الشيخ الصوفي عبد الوهاب لوقاش. فبعد الندوة الأولى التي كانت عامة، ارتأينا تنظيم ندوات متخصصة في إحدى القضايا الفكرية التي يتضمنها كتابه الموسوم بنصرة الإسلام. فكانت الندوة الأولى قد تطرقت للسياق التاريخي لفكر عبد الوهاب لوقاش والجانب الإصلاحي والفكر النهضوي له في بداية القرن العشرين. وها نحن نلتقي في ندوة متخصصة ثانية ستتطرق لقضايا التصوف، بمعنى نحن الآن في صلب موضوع كتاب نصرة الإسلام. والجدير بالذكر أن كتاب نصرة الإسلام قد اكتشف منذ حوالي عقد من الزمن، فقامت لجنة من الأساتذة والباحثين بتخريجه. هذا الكتاب يشكل استمرارية للتفسير الصوفي للقرآن الكريم، واستمرارية للتفسيرات التي عرفتها الطريقة الشاذلية الدرقاوية، خاصة كتاب التفسير الشيخ أحمد بن عجيبة الموسوم بالبحر المديد. يشارك معنا في هذه الندوة مجموعة من الأساتذة والباحثين من المغرب وخارجه، كل سيقدم قراءة وتأويلا ونظرة في قضية وردت في كتاب نصرة الإسلام. لكن قبل كل هذا وذاك نعطي الكلمة أولا للدكتور خالد الرامي من جامعة عبد الملك السعدي بتطوان، وهو متخصص في التاريخ الحديث والمعاصر وبقضايا التراث، ليزف لنا بشرى اكتشافه لوثائق تخص الشيخ الصوفي الكبير عبد الوهاب لوقاش. فليتفضل مشكورا. وتذكير بأن الحيز الزمني المخصص لكل متدخل هو 15 دقيقة، وشكرا أولا وأخيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. أود أن أشكر في البداية جمعية الطاعون أسمير والجمعية المغربية للدراسات الأندلسية على تنظيم هذه الندوة، وأيضا لدعوتهم لي للمشاركة إلى جانبكم في هذه الندوة. إذن بالنسبة لي سوف لن أتحدث عن الفكر الصوفي للشيخ المفسر عبد الوهاب لوقاش، بل كما قال مسير الجلسة سي رضا بوتشار، هو أنني سوف أعرض عليكم محتوى، يعني مبدئيا محتوى بعض الوثائق التي عثرنا عليها مؤخرا، وهي الوثائق التي زودني بها مشكورا الدكتور سي محمد بن عبود في الأسبوع الماضي فقط، يعني حديث العهد، وكلفني بأن أقوم يعني صياغة تقرير حول هذه الوثائق ومدى قيمتها التاريخية. بعد يوم واحد يعني الاطلاع على وثائق قليلة، اتصلت به وبشرته بأن الوثائق تكتسي أهمية تاريخية كبيرة جدا، وأنها تتعلق بالمفكر الصوفي سي عبد الوهاب لوقاش. إذن كما تعلمون أن سي عبد الوهاب لوقاش
لم تترجم له المصادر التاريخية المعروفة يعني كما يجب أو بحجم هذه الشخصية وحجم فكر الصوفي عبد الوهاب لوقاش. لذلك فالاهتمام بتاريخ الفقيه العالم عبد الوهاب لوقاش وأمثاله من الشخصيات التي لم تتكلم عليها المصادر والمراجع التاريخية يعني يمكن أن يدخل في إطار يمكن أن نصطلح عليه تاريخ المنسيين. إذن ربما لما لا يعني تأسيس وحدة للبحث في تاريخ المنسيين، بمعنى هؤلاء العلماء والشخصيات في مختلف المجالات والتي لا نجد لها معلومات أو تراجم تفي بقيمة هؤلاء العلماء وهذه الشخصيات. إذن الوثائق التي عثرت عليها أو عفوا التي زودني بها الدكتور سي محمد بن عبود يعني 4 حزم من الوثائق. لحد الآن فقط اطلعت على نصف الوثائق وهي عبارة عن 107 وثائق، بمعنى لا تزال هناك أكثر من 100 أو 120 وثيقة لم أستطع الاطلاع عليها بعد، لأن طبعا الحيز الزمني يعني عثرت عليها الأسبوع الماضي، وفي هذا الأسبوع كانت هناك عدة انشغالات. كان هناك ندوة علمية في يوم الثلاثاء، ثم محاضرات مع الطلبة عن بعد، فلم يكن الوقت كافيا للاطلاع على جميع هذه الوثائق. إذا نصف هذه الوثائق هي 107 التي استطعت أن أقوم بقراءتها قراءة سريعة، وهي تغطي فترة حوالي 38 سنة، من 1302 موافق 1885 إلى غاية 1341 1923، وهي سنة وفاة الشيخ عبد الوهاب لوقاش. إذا الوثائق هي في معظمها عبارة عن رسائل توصل بها الشيخ عبد الوهاب لوقاش من شخصيات مختلفة وعديدة، من الإسكندرية، من القاهرة، من فاس، من طنجة، من جديدة وأسفي، من غمارة، وأيضا من طنجة عندما كان يسكن في تطوان، ثم توصل بوثائق أخرى من تطوان عندما استقر بطنجة، ومواضيعها هي مختلفة. هناك عدد مهم من الوثائق تتعلق بالتجارة، فالشيخ عبد الوهاب لوقاش كان تاجرا، وكان يعني من التجار الكبار، يعني بدأ تجارته مع مصر، كان يرسل البضائع ويستقبل البضائع إلى غير ذلك. إذن كان يتاجر مع مصر وأيضا مع فاس، وكان له اتصال مباشر مع وكيل تجار المغاربة في مصر وهو السيد حرازم التازي. أيضا كان هناك يعني علاقات تجارية مع فاس ومع مدن أخرى، وكانت الوسيلة يعني التجارة هي البواخر التي كانت تنطلق من طنجة وتعود إليها. وهذه الوثائق تعطينا معلومات دقيقة جدا عن العملية التجارية، على نوع البضائع التي كانت تصدر إلى مصر أو تبعث إلى فاس، أيضا الأثمنة، أيضا يعني طريقة تلك يعني المعاملات التجارية سواء في الأعشار أو مثلا يعني الميزان أو البحرية، يعني يعطينا تفاصيل تلك العمليات التجارية. أكثر من ذلك يقدم لنا في بعض الأحيان مقارنة بين العملات في مصر وفي المغرب. إذن هذه الوثائق هي مهمة جدا فيما يتعلق بالتاريخ الاقتصادي وخصوصا التاريخ التجاري. الجانب الآخر من الوثائق يتحدث عن التصوف. إذن هناك رسائل متبادلة أو التي استقبلها، لأن هذه الوثائق كلها قد استقبلها مثلا من غمارة أو من الفقراء في شفشاون أو من الشيخ عبد القادر بن عجيبة، أو يعني من الفقراء ومواضيع مهمة حول التصوف. هناك جانب آخر من الوثائق هي عبارة عن وثائق تتحدث عن عبد الوهاب لوقاش كناظر للأحباس ومقدم أحباس أولاد لوقاش. إذن عائلة لوقاش لها أحباس على أولاد لوقاش، وكان المقدم أو الناظر عن هذه الأحباس هو عبد الوهاب لوقاش. وهناك وثائق بحسابات مداخيل هذه الأحباس ومصاريفها، سواء في خبز الخميس
أو الأكرية، مشاكل التي كانت تحدث فيما يتعلق بالأكرية إلى غير ذلك. جانب آخر اللي هو الجانب العلمي، يعني الكتب التي كان يشتريها السي عبد الوهاب لوقاش سواء من مصر أو من فاس، ثم محاولته لطباعة الكتب في مدينة فاس في المطبعة الفاسية، المطبعة الحجرية الفاسية، وهناك مجموعة من يعني المواضيع في هذا الإطار. أيضا هذه الوثائق تقدم لنا معلومات أخرى مهمة، سواء معلومات سياسية أو معلومات ثقافية. فمثلا يتحدث عن انقطاع الطريق في اتجاه مثلا مراكش. إذا طريق مراكش يعني نظرا لانعدام الأمن فهي انقطعت سنة 1312. أيضا يعطينا معلومة ربما أول مرة أقف على هذه المعلومة، أن السلطان قد أمر بإغلاق المطبعة الفاسية الحجرية لمدة معينة، يعني لحد الآن لم تتضح الرؤية بعد. إذن هناك مجموعة من المواضيع، بالإضافة إلى أن الوثائق تسلط الضوء على شخصية ابن عبد الوهاب لوقاش، ويعني حيثيات هذه الشخصية، فهي أيضا تقدم معلومات مهمة جدا على مختلف القضايا التاريخية في منطقة تطوان وطنجة وفي المغرب ككل. إذن وثائق مهمة جدا. وأيضا ما يبين هذه العوالم المختلفة أو هذه الأبعاد المختلفة في شخصية عبد الوهاب لوقاش هو في يعني ديباجة كل وثيقة. فمثلا في بعض الوثائق نجدهم يصفون عبد الوهاب لوقاش بالفقيه العالم العلامة، ونجد وثيقة أخرى تصفه بالتاجر الأبر إلى غير ذلك. نجد في وثائق كثيرة أخرى تصفه بالصوفي وشيخ التربية العارف بالله وخليفة الشيخ. وأيضا نجده يقدم أو يتم تقديمه أو يخاطب كمقدم للأحباس. إذن هذه هي مجمل القضايا التي يعني تتحدث عنها هذه الوثائق. وأيضا يمكن أن نقوم أيضا بدراسة الشخصيات أيضا التي كانت تتعامل أو التي كانت تراسل الشيخ عبد الوهاب لوقاش. مثلا نجد حرازم التازي الذي قلنا كان مستقرا في الإسكندرية. نجد مثلا من بين الشخصيات عبد الله أفيلال، نجد محمد الحنصالي، عبد السلام بن عبد القادر اللبادي، وكل شخصية من هذه الشخصيات تراسلت معه في عدد كبير من الوثائق. علي الخطيب، عبد السلام عدة، مثلا علي الخطيب وعبد السلام عدة كانوا من أصهار الشيخ عبد الوهاب لوقاش. أيضا هناك مراسلات مع ابن الشيخ اللي هو محمد بن عبد الوهاب لوقاش. بعض الوثائق الأخرى هي وثائق عائلية، بعض الوثائق متبادلة بينه وبين ابنه وبين أصهاره، وتتعلق بالمناسبات سواء تعزية في وفاة أو مثلا زيادة مولود أو مثلا زفاف أو غير ذلك من المواضيع التي تتطرق إليها هذه الوثائق. إذن هذه معظم يعني المضامين هذه الوثائق بعجالة كما قلت، لأنني لحد الآن لم أعطيها حقها من الدراسة والتحليل، بل هي فقط قراءة سريعة. وأشكر الأستاذ الدكتور سي عبد جعفر بن الحاج السلمي الذي اقترح علي أن أقدم ولو نبذة في هذه الندوة حول هذه الوثائق وحول قيمتها التاريخية. والشكر موصول للمنظمين ول يعني الأساتذة الأفاضل المشاركين في هذه الندوة. سي خالد سيتم. نعم عفوا لان انقطع عندي الخط، ربما هناك مشكل تقني. اذا شكرا جزيلا للدكتور خالد الرامي على هذه الورقه وعلى هذه الاكتشافات. وربما من كرامات الشيخ عبد الوهاب لوقاش هو ان تظهر وثائق تخصه وتخص انشطته وتخص فكره في ايام قليله قبل ندوه
عنها. هذه الوثائق يعني تخص الحياة الاقتصادية والجوانب التجارية، إضافة إلى ما يتعلق بعلاقاته مع الفقراء من مختلف مناطق المغرب وعلاقاته بالمشرق العربي، خاصة مع مصر بمدينتيها الكبيرتين الإسكندرية والقاهرة. هناك تفاصيل كثيرة يعني جاءتنا ووردت في هذه الوثائق، ونأمل من الدكتور خالد الرامي أن يبشر في دراستها وتحليلها وتقديمها للباحثين وللمهتمين بالتصوف وبالشيخ عبد الوهاب اللوقش، وشكرا جزيلا له. قبل أن نمر إلى المداخلة الثانية، لابد من تقديم جزيل الشكر إلى شخصيتين والى أستاذين كان دائما وراء هذه العلاقه بعبد الوهاب اللوقش، الدكتور محمد بن عبود هذه هو التصوف الى الشيخ عبد الوهاب اللوقش. والكلمه الاولى هو متخصص كبير في التصوف، له مشاركات كثيرة في الإسلامي وله Oui, vous m'entendez? Le son est bon? Moi, je vous entendais pas mal, donc je ne sais pas si vous m'entendez bien. Je ne vous entends pas très bien. Je ne sais pas si ça vient de moi. Je vais changer peut-être Je vais changer ma connexion. Je sais pas si moi, je vous entends très très bien. Je vous entends très très bien. Par contre, je n'entends pas les autres. Voilà, moi, je n'entends pas le Raïs El Jalsa, mais bon, si vous m'entendez, c'est très bien. Alors, moi non plus, je ne l'entends pas. Donc, Massa al-Khair, bonsoir à tous. Je suis très heureux d'être parmi vous. Je remercie mon ami le Dr Jafar Ibn al-Hajj Soulami de m'avoir invité à cette soirée, à ce Nadwa, même si je me sens un peu étranger au sujet, car bon, c'est assez loin de ma spécialité, de mes centres d'intérêt, mais j'ai bien voulu me livrer à l'exercice qui consiste à parler de Lukács en ne le connaissant finalement qu'à travers les écrits et la présentation qu'en a faite Sidi Jafar Ibn al-Hajj Soulami dans l'introduction du tafsir. C'est à peu près la seule chose que je connaisse. Alors, j'avais prévu de parler assez longtemps, donc je vais, parce que je ne savais pas trop ce qui était attendu de moi, je vais faire, puisque tout le monde doit connaître ici beaucoup mieux que moi Lukács, je vais me contenter de parler d'une ou deux petites choses. Je vais peut-être mentionner ce qui m'a paru à moi intéressant dans sa vie, hein, même si c'est des choses qui sont parfaitement connues, peut-être ça permettra de les faire connaître aux auditeurs. Alors, je vois dans la publication de ce tafsir déjà un double intérêt. D'abord, le premier intérêt, c'est de montrer que le tafsir soufi est capable de se renouveler à travers les siècles et que finalement, eh bien, depuis 14 siècles, on peut produire des tafsirs qui sont donc avec cette orientation soufis, des tafsirs qui sont jamais répétitifs, qui sont jamais totalement nouveaux non plus, mais ils arrivent à se renouveler. Et ça, je crois que c'est un point intéressant. Et le deuxième, c'est que
un tafsir s'inscrit aussi toujours dans un contexte ou dans une histoire. Il est le fait d'un auteur qui lui-même s'inscrit dans une histoire, dont la fille a une histoire et qui vit dans un moment particulier de l'histoire d'un pays ou d'une région. Donc, à ce titre, je pense que, indépendamment de sa vision du soufisme et de sa vision du commentaire coranique, il y a une mine d'informations sur des aspects sociaux, historiques, sur la vie finalement du Maroc, hein, au tournant et au tout début du XXe siècle. Donc, je salue cette entreprise de vivification d'un patrimoine savant local, dont l'intérêt dépasse très largement son lieu de production pour inclure l'histoire du Maroc, mais aussi les textes de la tradition de l'islam. Et puis, je salue une entreprise totalement locale, hein, puisque en fait, Loukash, c'est un auteur de Tétouan. Il est édité par des habitants de Tétouan sous les auspices de l'univers de Tétouan, et même l'imprimerie même est tétouanaise. Donc la seule chose que l'on puisse espérer maintenant, c'est que les lecteurs ne soient pas que tétouanais et que l'audition dépasse très largement les frontières de Tétouan. Mais bravo, je trouve que c'est une très belle entreprise. Donc ce qui a retenu mon attention chez Loukash, en le découvrant, c'est effectivement l'histoire de sa famille, hein, une famille qui vient d'Al-Andalus au tournant du XVIIe siècle, qui est une famille qui appartient à l'aristocratie, puisque il fait partie des Benu Umayya, une famille qui s'installe à Tétouan, qui occupe pendant quelques siècles des postes de gouverneurs, des postes de notables, hein, de la ville, et puis qui finalement, à un moment donné, vont se réorienter et par le biais de mariage, vont se rapprocher du soufisme et des sciences exactes. Et après avoir eu donc des notables qui étaient des administrateurs ou des dirigeants politiques, on a des savants qui sont faqih en général, médecins, astronomes et soufis. C'est un bel exemple finalement de réorientation, hein, et de tradition familiale comme ça qui s'enrichit et qui montre hein, comment ces familles qui sont ancrées dans une très longue tradition, eh bien, eux aussi, au fil du temps, évoluent, s'adaptent et se transforment. Le deuxième point qui a retenu mon attention, c'est comment finalement Loukash s'inscrit dans les questions et les débats politiques de son temps, notamment l'importance qu'a eu pour lui le pèlerinage qui lui a permis de découvrir finalement découvrir les actions de la politique ottomane, notamment à travers le chemin de fer, et le fait qu'il va revenir, je pense, imprégné de l'idée que le califat ottoman est peut-être ce qui peut servir ce qui peut sauver d'une certaine manière l'islam et les pays musulmans. Et donc, il aura toute une activité politique, et c'est aussi, je crois, un volet qui est intéressant, c'est que les soufis, souvent, sont déconnectés. En tout cas, il y a une tradition de déconnexion du soufisme des activités politiques. Et là, on voit bien qu'il y a une réflexion, non seulement une réflexion, mais même une action politique très forte en faveur des Ottomans. Et évidemment, du même coup aussi, un refus et une résistance face à la colonisation, qu'elle soit espagnole ou française. Et je pense aussi que c'est quelque chose qui va marquer donc profondément les écrits de Loukash. Alors, si vous voulez, pour passer maintenant, il y a d'autres personnes que moi qui sont sûrement mieux
placé pour parler de manière plus précise de ses accointances politiques, hein, savoir est-ce qu'il a été ou pas un agent du pouvoir ottoman, est-ce qu'il s'est pourquoi est-ce qu'il s'est méfié de l'émir Abdelmalik el-Jazairi et qu'il n'a pas contribué finalement à cette activité de djihad. Bon, c'est des questions qui pour moi restent ouvertes, que je n'ai pas trouvé de réponse, mais peut-être certains d'entre vous ici en auront. Je voudrais maintenant revenir plus précisément sur la question du tafsir. Ce que j'ai retenu, c'est qu'effectivement, le Maroc n'a pas eu une tradition exégétique très développée. Les raisons peuvent paraître assez curieuses. Effectivement, il semblerait que le Maroc est plutôt investi dans les disciplines comme le fiqh, peut-être le hadith, mais l'exégèse semblait être un point qui, parce qu'il était susceptible de dénoncer suspect ou nouveau, pouvait conduire à l'hérésie. Hérésie qui pouvait elle-même engendrer des calamités, la famine, les guerres, etc. Et donc, toujours une certaine prévention vis-à-vis de cette activité de tafsir, de mufassir. Et plus particulièrement, évidemment, je pense envers aussi le tafsir ishari, donc le tafsir proprement soufi. C'est vrai que les choses ont peut-être un peu changé avec Mohammed Talib ibn al-Hajj al-Sulami al-Fassi, qui a été un des grands théoriciens des sciences islamiques au Maroc et qui avait un avis qui a un peu modifié, disons, l'avis sur ces questions de l'ishara. Hein. La question de l'ishara, c'est vrai que c'est une question particulièrement complexe et intéressante. Je cite ce qu'il dit. L'ishara, ce n'est pas une exégèse, car, dit-il, interpréter les textes loin de leur apparence, hein, loin du zahir, est une hérésie. Cependant, il reconnaît que les textes contiennent des allusions cachées qui sont découvertes aux maîtres soufis et qu'il est possible ensuite de les relier à la lettre des textes. Hein. Ça fait partie de la perfection de la foi et de la connaissance soufie. Alors, dans cet extrait que j'ai trouvé rapporté sous la plume donc de Sidi Jafar, il est fait référence au tafsir de Soulami, de Haqa'iq al-Tafsir, qui est un des premiers tafsirs parfaitement ishari. Et il faut rappeler qu'à l'époque de ce tafsir, qui a été produit donc au XIe siècle, hein, il y avait donc un savant qui était un mufassir, lui aussi, de Nishapur, la ville de Soulami, qui s'appelait El-Wahidi, qui est un mufassir bien connu, hein, qui est mort en 1076, et qui disait ceci, hein, on le trouve rapporté dans les Siyar A'lam Nubala, je le cite, فصنف أبو عبد الرحمن السلمي حقائق التفسير فإن كان اعتقد أن ذلك تفسير فقد كفر. Donc, si Soulami considérait que ce qu'il a écrit, hein, son texte s'appelle Haqa'iq al-Tafsir, s'il considère que ce qu'il a écrit, c'est un tafsir, à ce moment-là, il a fait acte, il a fait preuve de mécréance. Donc, vous voyez, ça pose bien le statut de ce que c'est que l'ishara. Et est-ce que l'ishara fait partie, peut être considéré comme faisant partie du tafsir ou pas? Certains aussi emploient le mot ta'wil. Hein. Alors, ta'wil, que parfois en français, certains comprennent mal parce qu'on a l'impression que ta'wil, c'est un retour en arrière, alors qu'en fait, le ta'wil, hein, la yaoul, c'est au contraire faire parvenir, hein, donc faire parvenir la parole au maximum de son expression. Hein. C'est en produire finalement la quintessence. Donc, cette interprétation, on la retrouve
effectivement dans le grand tafsir de Ibn Ajiba, Al-Bahr al-Madid, qui a montré comment on pouvait concilier, et c'est quelque chose d'assez rare, je crois qu'il n'y a que Al-Mayboudi qui est en persan qui a fait la même chose, qu'on pouvait concilier à la fois le zahir et le batin. Hein, c'est-à-dire Ibn Ajiba, il a d'abord une explication linguistique, ensuite il passe à une explication qui pratiquement c'est le zahir al-lafz, hein, il s'intéresse à l'aspect extérieur, au asbab al-nuzul, aux circonstances de la révélation, et enfin il fait ce qu'il appelle al-ishara. Hein. Et al-ishara, évidemment, c'est toute la dimension soufi, mystique, qui est interprétée. Et je pense que, il me semble, d'après un exemple en tout cas que j'ai vu par rapport au tafsir de Luqash, hein, si on prend le verset, je crois que c'est le verset, la Baqara, le verset 66, hein, quand Moussa dit au Bénou Israël que Dieu leur ordonne d'égorger une vache, hein, dans le tafsir de Luqash, eh bien, le tafsir Ishari, hein, le prophète devient le maître spirituel et la vache, eh bien, devient l'âme que le disciple doit sacrifier pour pouvoir arriver à la réalité de son être. Et ce tafsir que l'on trouve chez Luqash, eh bien, on le trouve dans des termes pratiquement identiques chez Ibn Ajiba, et il me semble donc qu'il serait très intéressant que de pouvoir mener une étude comparative entre ces deux tafsirs pour savoir ce que Luqash a emprunté ou l'inspiration qu'il a pu puiser de manière plus précise chez Ibn Ajiba, bon, puisque évidemment, vous le savez, son principal maître, hein, a été Sidi al-Hajj Abdelkader Ibn Ajiba, qui était le dernier fils de Ibn Ajiba. Alors, voilà, je crois que j'ai à peu près terminé mon temps. Donc, la question que je me pose aussi, c'est de savoir est-ce que Luqash a été influencé par Ibn Arabi? Parce que je n'ai pas trouvé dans ce que j'ai pu lire de réponse à cette question. Et donc, je me demande si dans cette tariqa qui est quand même Chazili, dont on sait que Darqawi, qui a été très fortement influencé quand même par les écrits d'Ibn Arabi, mais plus ou moins, Ibn Ajiba l'a été, il le cite souvent dans son tafsir, mais il ne semble pas avoir, suivre complètement Ibn Arabi surtout, et donc je ne sais pas, Luqash, comment lui-même se situe, est-ce qu'il a lu Ibn Arabi, est-ce qu'il a intégré dans son tafsir ou pas. Pour conclure, je voudrais dire que ce qui me paraît très intéressant dans ce tafsir, c'est à la fois et ce qui est nouveau peut-être, c'est qu'on a une dimension, on peut tout à fait concilier dans un même tafsir une dimension qui est une exégèse de type juridique, une exégèse de type linguistique, et y raccrocher des commentaires qui relèvent de la politique, hein, qui relèvent de conditions sociales, qui relèvent de débats d'une époque, et tout ça permet finalement de renouveler le tafsir et permet de penser que le tafsir de Luqash est effectivement tout à fait représentatif, hein, de son époque et des questions qui sont posées à son époque à un croyant, hein, qui est aussi un savant. Voilà, je vous remercie de votre attention. شكرا جزيلا. Merci infiniment, Monsieur Thibon, pour cette intervention. أهمية المشاركات الأجنبية، خاصة المشاركات التي تكون بلغات لها وزن دولي، هو التعريف بالتراث المغربي الأندلسي، لأن اللغة واحدة لا تصفق، فنحن في حاجة إلى التدخلات ومداخلات
ومن يعرف لنا بهذا الفكر الذي يتجاوز الحدود الداخلية للمدينة وللبلد. شكرا جزيلا الأستاذ عبد الرحمن تيبون الذي تطرق إلى لوقاش وتفسيره داخليا وخارجيا. داخليا من حيث القضايا التي تتعلق بالتأويل وبالإشارة، وختم بالتأثير بالتساؤل عن تأثير ابن عربي في لوقاش، وخارجيا في ما يتعلق بانخراط الصوفي انخراط في قضايا عصره وعدم انعزاليته وابتعاده عن هموم الناس وهموم البلد بصفة عامة. الآن ننتقل إلى المتدخل الثاني، وهو أيضا سيتدخل باللغة الفرنسية، ويتعلق الأمر بالدكتور أحمد الخراز الحاصل على شهادتين للدكتورين، وهو متخصص في الأدب المشرقي وأيضا في التصوف المغربي، خاصة الشيخ الحراق، وهو خريج المدرسة الوطنية للغات الشرقية بباريس، وله كذلك 15 دقيقة لا تزيد ولا تنقص. وشكرا أولا وأخيرا. سي خلاص تفضل. Donc, أحمد تفضل. vous m'entendez? نعم تفضل. Vous m'entendez? Oui. نعم بسم تفضل. الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وعلى آله وصحبه الطاهرين. Tout d'abord, je voudrais remercier toute l'équipe de Jamiat Taoun Asmir. Je remercie particulièrement le professeur Jafar Ben Haj Sulami pour son aimable invitation. Et à propos de mon intervention, je l'ai intitulée La dimension mystique dans le discours interprétatif d'Abdul Wahab Luqash, les facteurs et les aspects. Donc, dans un premier temps, nous allons exposer quelques qualités de ce grand savant, des qualités éthiques, scientifiques et sociales qui vont nous aider à connaître les facteurs qui ont agi sur sa production écrite et par conséquent à mieux comprendre ses idées et ses réflexions. Nous lisons dans la traduction de Jafar Ben Haj Sulami que les historiens attribuent de nombreux surnoms qualifiant Abdel Wahab Luqash de Alim, le savant, As-Sadiq, l'honnête, Al-Faqih, le juriste, mais aussi Al-Adl, le juste, mais qui signifie en même temps le notaire qui en a fait sa profession. Et par ailleurs, on le qualifie souvent de As-Sofi, le mystique. Le Cheikh Abd Driss Al-Harraq, chef de la Zawiya Al-Harraqiyya de l'époque, a rapporté que le maître Abdel al-Qadir ibn Jiba considérait Luqash comme un grand Sofi, page 6. Nous retrouvons ce même surnom dans un poème panégyrique composé par un poète de Salé, qui énumérait plusieurs qualités morales et éthiques d'Abdel Wahab Luqash, tout en rappelant la gloire de ses ancêtres. فقيه أديب عالم متفنن مفيد مجيد في الفصاحة مسقاه سليل الكرام العرب أصلا ومحتدا ومن لهم في المجد شأن ومقنع بأندلس جيد الخلافة قلدوا وأمست لهم كل الممالك تخدع وأصبح من بعد الخلافة عاطلا وليس لما قد قدر الله مدفع فيا عبد وهاب وهبت سماحة وصوفية طوان له الفضل أجمع. Jafar ibn al-Hajj Sulami déduit de toutes ces informations cueillies dans des grandes références du domaine que Luqash était une figure emblématique de son époque et parvient à mettre la main sur trois caractéristiques qui le distinguaient de ses contemporains, c'est-à-dire une connaissance approfondie de la jurisprudence, une action mystique active et un privilège social remarquable. Tout cela aura sans doute un impact sur son parcours et sa pensée. Mais avant de relever les aspects mystiques dans les écrits de Luqash, il serait peut-être intéressant de revoir la présentation que se donnait lui-même. Il disait de lui-même Al-Hajj Abdel Wahab Luqash al-Qurashi al-Umawi al-Andalusi al-Titwani al-Muhajir bi Tanja hatta yumkinhu insha Allah al-lihaq bi dawlat Nusrat al-Khilafa.
sa propre présentation, nous donne déjà des indices précis et authentiques sur lui-même. Al-Hajj, pèlerin ou visiteur des liens saints, c'est un privilège et un titre religieux honorifique, d'autant plus qu'à cette époque, le pèlerinage n'était pas à la portée de tout le monde. Abdul Wahhab, donc c'était son vrai prénom. Lokash ou Lucas, son nom de famille qui porte une charge historique et qui rappelle à la fois le prestige dont jouissaient les familles andalouses, mais aussi la tragédie de leur diaspora. Al-Qurashi nous rappelle ses origines remontant à la plus grande tribu, et la plus noble d'ailleurs, d'Arabie, tribu du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Al-Umawi, rappelons sa lignée qui remonte à la première dynastie arabe qui a conquis la presqu'île ibérique, et puis l'Andalousie, rappelant ses ancêtres gouverneurs de l'Andalousie. At-Titouani désigne par ailleurs la ville de sa naissance et de résidence, lieu d'accueil pour les immigrés andalous après la Reconquista. Et puis il poursuivait l'immigré à Tanger jusqu'à ce qu'il puisse, si Dieu le veut, rejoindre l'état de califat musulman. Il désigne ici bien évidemment l'Empire ottoman. Abdel Wahhab, puis l'occupation espagnole à Tétouan, à Tétouan vers Tanger, qu'il l'a considéré comme un pied-à-terre ou une ville de transition, mais qui ne quitterait plus jamais, faute de moyens peut-être. Ce qui nous intéresse ici, c'est surtout la connotation à la fois religieuse et spirituelle du mot muhajir, immigré, qui rappelle dans ce contexte al-muhajir ilallah ou al-muhajir ila Rabbih, qui espérait rejoindre peut-être la terre de l'islam. Les deux surnoms hajj et muhajir se rejoignent finalement pour dessiner le même cheminement d'apparence religieuse. Al-hajj est d'un aspect spirituel pour atteindre al-maqamat, les stations. Que sont donc concrètement les aspects mystiques de cette œuvre? Nous l'avons compris, le terme maqamat intégrait de manière intense. Nous l'avons compris donc que le terme maqamat intégrait de manière intentionnelle dans le titre de Nusrat al-Islam dévoile en amont le projet interprétatif de l'auteur et le processus de son travail. L'exégèse prendra donc un tournant mystique sans pour autant s'éloigner de la méthode dite d'appui sur l'explication linguistique et sur la jurisprudence. Le terme Nusra laisse entendre un soutien au sens large du terme et reflète bien la vision réformiste d'Abdel Wahhab et son engagement politique autant qu'un défenseur fervent de l'État musulman. Abdel Wahhab Lokash n'était pas un de ces mystiques passifs. Bien au contraire, ses activités politiques traduisaient une volonté permanente de la réforme. Voilà donc peut-être une piste sur son choix de changement de clan de son penchant pour la Zawiya al-Harariya, alors qu'il avait des liens de parenté et de sympathie avec la Zawiya Raysounide. Nous savons aussi qu'il y avait une grande concurrence entre les deux Zawiyas et que les deux optaient pour le Sama' Sofi à l'aide des instruments musicaux comme un outil d'éducation spirituelle. L'Oqaj devrait être sensible à cette méthode artistique, comme c'était le cas pour toutes les familles andalouses d'ailleurs. Mais le penchant de l'Oqaj pour la Zawiya al-Harariya trouve peut-être son explication entre les lignes même de son œuvre. Nous avons pu constater que l'auteur incruste de temps en temps des vers de Mohammed al-Harar, grand poète mystique et fondateur de la Zawiya al-Harariya, mort en 1845. L'impact de cette poésie est direct sur ses travaux d'exégèse. Et ربما هناك مشكل تقني. السي خرز تفضل. ربما هناك مشكل تقني. إذن الآن في انتظار. نعم الآن نعم تفضل الآن. نعم. Donc je disais révèle en même temps son Allô. Allô نعم تفضل. Vous m'entendez? نعم.
Oui. Oui. Donc, nous lisons par exemple dans le commentaire du verset 131, Surat An-Nisa, وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. Que toutes les manifestations célestes, les manifestations terrestres, donc ça c'est ses paroles, qui apparaissent dans le monde d'ici-bas appartient à Dieu, le maître du cosmos. La partie apparente de ce monde n'est en réalité qu'une preuve tangible du monde caché. Toutes ces créatures reposent en effet sur l'existence et l'essence divine et sur son pouvoir absolu qui nous révèle sa volonté suprême dans le monde des mystères. Ici, le Rash cite encore un vers de l'Hagar. Il disait فَتَرَاهُ فِي كُلِّ شَيْءٍ تَرَاهُ فَهُوَ الْكُلُّ دَائِمًا مَا أَجَلَّهُ. Tu l'aperçois dans toute chose que tu vois, il est donc le tout toujours magnifié qu'il soit. فَافْنَ فِيهِ صَبَابَةً وَهُيَامًا إِنَّمَا الصَّبُّ مَنْ يَعِيشُ مُوَلَّهُ. Anéantis-toi donc en lui passionnément, car un amant fervent vit éperdument. Ces deux vers évoquent de manière implicite un sujet à la fois majeur et délicat, l'unité de l'être ou l'unité transcendantale de l'être. Il reste à préciser tout de même qu'il faut contextualiser ce concept dans son environnement mystico-musulman et ne pas le confondre avec la notion de panthéisme dans la pensée occidentale. En effet, انقطع الاتصال أو الخط مع الأستاذ حمد الخراز. ريثما يلتحق بنا. نمر الآن إلى متدخل الثالث وهو الأستاذ حسن السمان. هو أستاذ باحث متخصص في الفكر الصوفي وكذلك في الخطاب الصوفي. يشتغل كثيرا على البنيات عند كبار صوفية الإسلام. له كتاب بعنوان التماثل والخطاب الصوفي، وله دراسات أخرى نشرت في مجلات وفي كتب جامعية ومجلات متخصصة. السي حسن السمان، لكم الكلمة، تفضلوا. شكرا دكتور رضا بوشار. في البداية أتوجه بالشكر الجزيل إلى جمعية الطاعون الأسمير وإلى الجمعية المغربية للدراسات الأندلسية على تنظيمهما لهذه الندوة العلمية عن الشيخ عبد الوهاب لوقش وتفسيره الإشاري المعنون بنصرة الإسلام في إخراج مقامات الدين من القرآن. كما أشكر الدكتور جعفر بن حاج السلمي على دعوته الكريمة لأشارك معكم في هذه الندوة العلمية المباركة. عنوان مداخلتي في هذه الندوة هو آليات التأويل وخصوصية المصطلح في تفسير الشيخ عبد الوهاب لوقش. منطلقين في مقاربة هذا الموضوع من استراتيجية تأويلية ترى أن عملية استكشاف الآليات المناسبة لفهم وتفسير النصوص الصوفية لا بد لها أن تبدأ أولا برصد البنيات الناظمة للجهاز الاصطلاحي الخاص بهذه النصوص، وذلك باعتبار أن هذه المصطلحات تشكل نسقا متكاملا من الدلالات والعلاقات البنيوية التي تجعل منها مدخلا تأويليا لا مندوحة عنه لمقاربة مستوياتها المعرفية واستكشاف أنظمة بعض مظاهر عقائدها الصوفية، وذلك لأننا نفترض أن هذه البنيات تعد مرجعيات للتأويل وسياقات للفهم والتفسير لا تمكننا من رصد خصوصية النصوص الصوفية فحسب، بل إنها تسمح لنا أيضا بالتعرف على إمكانيات الوعي أو إمكانات الوعي الذي شكل خطابها ورسم آفاق عوالمها ونظم العلاقات الموحدة لكل أبعادها العرفانية الوجدانية والوجودية. وفي هذا السياق تدور الإشارة إلى أننا إذا كنا قد قمنا في ندوة سابقة قد أشار إليها الدكتور مسير رضا
عن لوقاش قد تمكنا في هذه الندوة بعون الله بالكشف عن خصوصية البنية الكلية الناظمة لكل مقامات المعرفة الصوفية المندرجة في مقام الإحسان، باعتباره المقام الأعلى المستغرق لكل المقامات الصوفية والمشرفة على تنظيمها وعلى تحديد مرتبة كل واحد منها في سلم الترقي الصوفي. فإننا في مداخلتنا هذه نروم الكشف عن أهمية هذه البنية الكلية، أي بنية مقام الإحسان، التي لا نعدها فقط تصميما هندسيا صاغ به لوقاش الجهاز الاصطلاحي الناظم للنسق العام لتفسيره نصرة الإسلام، بل إننا نراها آلية من آليات التأويل الضرورية لمقاربة معاني وإشارات هذا التفسير. ولكن السؤال الذي يطرح علينا الآن هو: هل كان لوقاش واعيا تمام الوعي بأهمية هذه البنية، بأهميتها في تنظيم الجهاز الاصطلاحي الذي اعتمده في تأليف تفسيره الإشاري، أم أن صياغته لها كانت بمجرد الصدفة، عبارة عن تفاعل وجداني مرحلي أملاه عليه سياق الآية الكريمة، آية 60 من سورة البقرة، التي يقول فيها الله عز وجل، والتي أشار إليها الدكتور عبد الرحمن تيبون، التي قال فيها الله عز وجل: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم. صدق الله العظيم. الآية. هل كانت هذه الآية هي التي فرضت عليه هذا النوع من التأويل وهذا النوع من التفسير وصياغة هذه البنية، أم أنه كان بالفعل واعيا قبل وأثناء وبعد تفسيره لها تفسيرا إشاريا؟ لدواعي منهجية سنبدأ بالإجابة عن هذا السؤال الذي نراه في غاية الأهمية بالنسبة إلى ما سنحصله من استنتاجات بخصوص مقاربتنا للجهاز الاصطلاحي في تفسير لوقاش، وذلك باعتبار هذا الجهاز آلية تأويل ضرورية لفهم وتفسير نصرة الإسلام وإخراج مقامات الدين من القرآن في بعده العام. فإذا كانت هذه البنية المنظمة لمقامات الإحسان 12 خاصة برمزية العدد الوارد في الآية الكريمة المذكورة، فإن ما سنتوصل إليه من استنتاجات عن خصوصية الجهاز الاصطلاحي عند لوقاش ستكون، أي هذه الاستنتاجات، خاصة بنسق فرعي داخل النسق العام للجهاز الاصطلاحي الكلي في تفسير لوقاش نصرة الإسلام، وهو ما يعني أنها استنتاجات غير قابلة للتعميم. أما إذا تبين أن العكس هو الصحيح، وأن لوقاش كان واعيا بالفعل بالبنية التي يتشكل منها مفهومه لمقام الإحسان في تفسيره، فإنه عندها بمقدورنا الحديث عن إمكانية تعميم ما سنتوصل إليه من استنتاجات. وكما هو بين، فإن الفرق كبير جدا من الناحية التأويلية بين الأمرين. حتى لا نطيل، فإن جوابنا هو أن لوقاش بالفعل كان واعيا بهذه البنية وبأهميتها داخل تفسيره نصرة الإسلام، والدليل على ذلك هو أنه وازن بطريقة رائعة بين مستويات ومراتب مقامات الإحسان 12 وبين الوسائل، وهذا مهم جدا، التي تمكن الصوفية السالكة من الترقي في درجاتها، أي تلك المقامات والمستويات، والانتقال من مقام إلى الآخر داخلها. الأمر الذي نجده قد صرح به، نجد أن لوقاش قد صرح به دون أي التباس في تفسيره الإشاري للآية الكريمة: اهدنا الصراط المستقيم من سورة الفاتحة، أي أول سورة من سور القرآن الكريم، حيث يقول، وأقرأ لنص لوقاش: فما كلام لوقاش:
يقول: فمقام الإسلام إنما له وسيلتان، العلم والعمل، ومقام الإيمان له 3 وسائل، العلم والعمل والإخلاص. ونلاحظ بعد أن مقام الإيمان هنا قد استغرق وسيلتي مقام الإسلام، وزاد عليه بوسيلة أخرى هي الإخلاص، وهي المستغرقة لهما معا. ويضيف قائلا لوقاش، وهذا هو الشاهد عندنا فيما نروم التدليل عليه والتأكيد على صحته، يقول: ومقام الإحسان له 6 وسائل، العلم والعمل والإخلاص والحال، والفناء عن الحال في المحول سبحانه، والبقاء به دون غيره في كل شيء، أفعالا ثم صفات ثم ذاتا، أولا بالترقي في طريق المعاينة، وثانيا بالتدلي في طريق المشاهدة. وهنا نلاحظ 6 مقامات في المعاينة زائد ترقيا زائد 6 مقامات في المشاهدة تدليا يساوي 12 مقاما. وهذا يعني أن هذه البنية كانت حاضرة عند لوقاش قبل بدايته أو عند بدايته في تفسير أول آية أي أول سورة من سور كتاب الله العزيز القرآن الكريم. وهذا النص يبين لنا أن لوقاش قد وازى بين مقامات المعرفة الإحسانية وبين مراتبها الوجودية وبين الوسائل المؤدية إلى التحقق بها. وهذا ما يؤكد لنا أن الشيخ كان واعيا بهذه البنية وعيا جعله يصمم جهازه الاصطلاحي العام وفق العدد الناظم لمستوياتها المعرفية الفرعية 12. والمدهش هو أن قانون الاستغراق المنظم لهذا النص الذي استغرقت فيه وسائل الإيمان وسائل الإسلام، كما استغرقت فيه وسائل الإحسان وسائل الإيمان المستغرقة، أي وسائل الإيمان المستغرقة هي الأخرى لوسائل الإسلام. فهناك درجات من الاستغراق، والبنية الكبرى تستغرق ما هي البنية الأصغر منها، وهكذا. وهذا ما يوحد ويجعل هذه البنيات تدخل كلها رغم اختلافها في نسق واحد وفي بنية واحدة. وهذا الأمر أو هذا القانون الاستغراقي القائم بين مستويات المعرفة عند لوقاش هو ذاته الذي ينظم مستويات الوجود عنده، بحيث يستغرق عالم الجبروت عالم الملكوت، وعالم الملكوت يستغرق هو الآخر عالم الملك. وبالتالي مقام الإحسان وهذه البنية الناظمة له هي بنية كلية شاملة تشمل كل ما صاغه لوقاش من مصطلحات وما شيده من تأويلات. وهذا يجعلنا قادرين على القول بأن ما سنحصل إليه أو ما سنخلص إليه من استنتاجات يمكن تعميمها على كل تفسير لوقاش لنصرة الإسلام. وإذا كان لوقاش قد واصل مفصلا في هذه المقامات عند تفسيره لهذه الآية الكريمة، بما يؤكد لنا من جهة أنه كان واعيا منذ بداية تفسيره بهذا النظام العجيب الذي تشرف عليه البنية الكلية لمفهوم الإحسان، فإن ذلك يؤكد لنا من جهة ثانية أن جهازه الاصطلاحي بني عن وعي قبلي وقلبي أي روحي صوفي في غاية التنظيم والإحكام، وأن لوقاش قد شيد هيكل هذا الجهاز الاصطلاحي العام على تصميم هندسي دقيق من إبداع هذا الوعي نفسه. وهنا نطرح السؤال: أين هو اللامعقول في مثل هذه الصياغات الفكرية والاصطلاحية الدقيقة جدا؟ كيف ندعي أو نتهم الصوفية بأنهم يشتغلون بطريقة لا معقولة وغير منظمة وفوضوية؟ في الحقيقة هذا سيكون في الحقيقة حيفا أو ظلما لهؤلاء العباقرة من الناس. إن هذا الجواب يدفعنا إلى القول بأن تنظيم هذه البنيات للعلاقات النسقية بين مستويات المعرفة الصوفية وبين مراتبها الوجودية الموازية لها في هذا التفسير يجعل منها وبالتأكيد سياقات تأويلية
أو سياقا تأويليا مرجعيا يمكننا أو يمكننا من تحديد وبدقة عالية معنى كل مصطلح من هذه المصطلحات الواصفة لفروع مقامات المعرفة داخل هذه البنية نفسها، وهو ما يعني أننا يمكن أن نعتمدها هذه البنية في تشييد تأويلات مناسبة لها وللتفسير الذي ينتظم بها، منطلقين في ذلك من افتراضنا المحوري الذي يرى أن بنية مقام الإحسان هذه هي المشرفة إشرافا عاما على بناء الجهاز الاصطلاحي العام الذي اعتمده لوقاش في كتابه تفسير نصرة الإسلام. بل إننا بالإضافة إلى ذلك، وهذا هام كثيرا جدا، بل إننا نفترض أن هذه البنية هي المؤطرة لكل سياقات التأويل الممكنة لهذا التفسير في بعده الكلي. فإذا كانت هذه البنية الإحسانية الكلية مشكلة من 12 مقاما فرعيا تمثل لدرجات متفاوتة من مقامات الفناء والبقاء، فإن لوقاش جعل درجات الفناء معادلة لدرجات البقاء، تنظيم محكم، فخصص 6 مستويات معرفية منها لمقام الفناء الذي يكون السير فيه بالترقي والمعاينة، في مقابل ذلك خصص المستويات 6 الأخرى الباقية لمقام البقاء الذي يكون فيه السير عن طريق التدلي والمشاهدة. وبهذا التقسيم المعتدل والعادل يحدث لوقاش نوعا من التناظر والتماثل بين كل درجة من درجات الفناء ال6 مع درجة مناسبة لها من درجات البقاء. فأدى هذا التقسيم القائم على قانون التناظر بين مصطلحات متضادة في تفسير نصرة الإسلام كالفناء والبقاء، الترقي والتدلي، المشاهدة والمعاينة، أدى إلى تأسيس تناظر موازي له على مستوى المصطلحات الخاصة بمستويات العوالم التي تشكلت منها بنية الوجود، فبنيات المعرفة تناظرها بنية الوجود، وهذا أمر طبيعي ذلك داخل الوعي الخاص بلوقاش في هذا التفسير. واستراتيجيتنا التأويلية في مداخلتنا هذه تتحدد في جعل هذه العلاقات بين مصطلحات مراتب المعرفة ومراتب الوجود مصدرا لبلورة آلية تأويلية لمقاربة إحدى الظواهر الخاصة بالمصطلح الصوفي، وهي الظاهرة التي نراها أساس كل الالتباسات والتأويلات غير المناسبة للنصوص الصوفية عامة، وربما ستكون كذلك لتفسير لوقاش بوجه خاص. هذه الظاهرة. نعم. عفوا دقيقة، لقد تجاوزتم الوقت. نعرف أن مداخلتكم غنية وغزيرة، ولكن الوقت لا يرحمنا، يعني ممكن أن تختم في دقيقة. في دقيقة يمكن القول إن البنية الاصطلاحية لمقام الإحسان هي بنية شاملة كلية تستغرق كل المصطلحات التي اعتمدها لوقاش في تفسيره الإشاري، وأنه يمكن اعتمادها كآلية تأويلية مناسبة لفهم وقراءة وتأويل وتفسير هذا النص الإشاري الصوفي لهذا الشيخ الكبير. كما يمكننا القول بأن التضاد، أن بعض المصطلحات قد تفيد التضاد، فالجبروت في مقام الفناء هو مضاد للجبروت في عالم البقاء، وهذه الضدية لا تدخل في إطار ما يعرف بالتضاد في اللغة كمسجور، كلمة مسجور لفظا تعني مملوء وفارغ، بل إنها مختلفة. فظاهرة هذه الظاهرة الاصطلاحية مختلفة عما نجده في الظاهرة اللغوية وفي لغتها الواصفة، حيث يجب علينا أن نميز بين نوعين من الجبروت، مثلا بين الجبروت المنتمي لمقام البقاء، والجبروت المنتمي أو المشاهد في مقام الجبروت المعاين في مقام الفناء هو مضاد
للجبروت المشاهد في سياق البقاء. ولقد أشار لوقاش، وسأختم بهذا نعم شكرا. نعم لحظة. بالنسبة لهذه الفكرة، فإن لوقاش قد أشار إشارة ذكية في كتابه في تفسيره هذا. ميز، ولم أجد هذا المصطلح عند غيره، ميز بين الجبروت العلوي والجبروت السفلي، وجمع بينهما، بين هذين النوعين من الجبروت، في الجبروت العام أو الجبروت الكنزي والأصلي. وبالتالي فإننا يمكن القول بأن غياب آليات تأويلية مناسبة معقلة ومبينة سيجعلنا ننشئ أو نشيد تأويلات ربما تخرج عن مراد صاحب هذا التفسير من تفسيره. وشكرا لكم. وكان بودي أن أضيف أشياء كثيرة ربما أراها أكثر أهمية، ولكن الوقت كان لم يسعفني في ذلك. شكرا لكم على شكرا. العفو. شكرا جزيلا دكتور حسن سمان على هذه المداخلة الرفيعة والعميقة جدا في بنيات الفكر الصوفي والخطاب الصوفي اللي عبد الوهاب لوقاش. أطروحة هذه المداخلة هو أن العقل يحضر في التصوف، وأن التصوف ليس عقلا مستقلا، وإنما العقل هو الذي ينظم جميع مقامات وجميع بنيات التصوف. والحسن السمان في مداخلته هذه يعني سعى إلى الكشف عن البنية الكلية الناظمة للفكر الصوفي عند عبد الوهاب لوقاش، والتي وجدها في مقام الإحسان. كما دافع عن أطروحة أن لوقاش كان واعيا بهذه البنية، ولم تكن صدفة، ولم تكن يعني أمرا يعني اعتباطيا، وإنما كان تفكرا وعنصرا نسقيا ناظما لهذا الفكر في جميع أبعاده ومراتبه المعرفية والوجودية. التحق بنا الآن الأستاذ حمد خراس، ولكن نتركه إلى الأخير ليختم هذه الندوة ليكمل نصيبه من النقاش. والآن نمر إلى المتدخل التالي، وهو الأستاذ الدكتور عبد الله التوراتي، أستاذ بجامعة محمد الأول بالناظور، متخصص في الدراسات الإسلامية وخاصة في وتحقيق التراث المغربي الأندلسي، لا سيما ابن العربي الإشبيلي المعافري. وسأذكرك مرة أخرى بأن الحيز الزمني المسموح به هو 15 دقيقة، إذن فليتفضل الأستاذ التوراتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مسموع؟ لا مسموع جيد. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. نشكر طبعا الجمعية المغربية للدراسات الأندلسية في ممثلها وراعيها والساهر على تقدمها وتطورها، أستاذنا الكبير جدا الدكتور سيدي جعفر بن الحاج السلمي. طبعا والشكر لمدير الجلسة صديقنا وصاحبنا أخونا العزيز الدكتور سيدي رضا بشار، وجميع الإخوة الحاضرين هنا ممن نعرفه ممن تعرفنا عليهم في هذه الأمسية. طبعا كلمتي كما كان من إيحاء أستاذنا جعفر الحاج السلمي هي متعلقة حول الوضع العام الذي كان عليه المغرب متمثلا في التصوف والزوايا. وأنا لن أضيف جديدا فيما يخص العلامة الكبير الأستاذ عبد الوهاب لوقاش رحمة الله عليه، ولكن يمكن النظر إلى جملة من الأمور التي ينبغي أن نطرح من خلالها جملة من السؤالات. طبعا المغرب في ذلك الزمان الذي كان فيه الأستاذ عبد الوهاب لوقاش والمتوفى سنة 1341 هجرية، كانت هناك حركتان حثيثتان لتغيير الأوضاع. قامت هذه الحركة أساسا من قبل عن طريق السلطان مولاي الحسن الأول، ثم وقع ما وقع بعد ذلك، ثم ظهرت فكرة الزاوية أو الحركة أو الدعوة الكتانية بالخصوص مع الأستاذ ومع الشيخ الكبير في زمانه
محمد بن عبد الكبير الكتاني المتوفى قتيلا طبعا سنة 1327 للهجرة. هذه الدعوة التي ارتكزت في أساسها اجتماعيا وبين الفقهاء وطلبة العلم كانت دعوة إلى العمل بالسنة ودعوة إلى نبذ التقليد والاجتهاد، وتمالأ على ذلك كل أفراد البيت الكتاني عموما، ابتداء من والده الفقيه الكبير في زمانه عبد الكبير الكتاني رحمه الله المتوفى سنة 1333 هجرية، أو عن طريق أخيه الأستاذ الكبير والحافظ الشهير عبد الحي الكتاني المتوفى سنة 1384 للهجرة. هذه الدعوة إلى العمل بالسنة لا نعرف أحدا قام بها وألف في شأنها، قام وألف وتتابع التأليف على ذلك إلا لهذا البيت، بيت عبد الكبير الكتاني وأبنائه. صحيح أنه كان في المغرب في زمان مولاي الحسن الأول من طالب بهذه الدعوة، دعوة العمل بالسنة وبالحديث ونبذ التقليد، وأحيانا بصورة صريحة إلى نبذ المذاهب كلها، عن طريق طبعا العالم الجليل الذي كان استقر مقامه في طنجة الفقيه عبد الله السنوسي رحمه الله. عبد الله السنوسي لم يؤلف كتبا، لهذا لا يمكننا أن نتتبع أمره وأثره، ولكن الكتانيون عموما ألفوا في هذا الوضع. طبعا هناك نوع من الشبه كبير بين الكتانيين في هذا الجانب وبين الأستاذ والفقيه عبد الوهاب لوقش، الذي طبعا كان يدعو إلى العمل بالسنة وإلى الاجتهاد وإلى نوع منه ليس كما كان عند عبد الله السنوسي وليس كما كان عند آخرين معروفون في زمانه أو من جاءوا بعد زمانه. هل كان هناك تأثر بهذا البيت الكتاني؟ طبعا من خلال ما اطلعت عليه من تفسير نصرة الإسلام لم أرى هذا الأمر حاضرا عنده، مع العلم أن استقراره في طنجة وأن البيت الكتاني كان له اتصال بطنجة، ونحن نعلم أن رحلة محمد بن عبد الكبير الكتاني التي دونت، الرحلة الحجازية التي دونت في اللؤلؤ الفاشية لأحد تلاميذه، تحدث عن مروره بطنجة وعن الدروس التي عقدها هناك في الجامع الكبير وفي غيره، ودعوته صراحة إلى الاتصال بالسنة والعمل بها. فهل كان لهذا الجو، لهذه الدعوة، أثر في أن تبنى عبد الوهاب لوقش الدعوة بالعمل بالسنة وغير ذلك، أم أن الأمر بعيد من ذلك؟ هذه واحدة. الثانية فيما يتعلق بالخلاف الشهير الذي وقع له مع طبعا في الزاوية، ترأس الزاوية الذي كان يسمى أحيانا ومقدم الظلام في كتاب الزاوية، كما ذكر هذا النقل أستاذنا جعفر بن الحاج في مقدمته النافعة جدا والماتعة جدا الدراسية لكتاب التفسير للوقش. هذا الخلاف الذي وقع منه وانتقاده الشديد لأهل التصوف في زمانه، هل فعلا كان مرتبطا باللحظة، أي بخلافه مع أولئك الناس الذين ما كانوا يوافقون على أن يتولى ذلك؟ ونحن نجد طبعا عبارات قاسية جدا عندما ينعت هؤلاء الناس بالدجالين. في هذه المدة بالضبط كان عندنا في المغرب دعوات لتجاوز التصوف، ودعوات لنبذ التصوف، ودعوات لنبذ الطرقية من قبل ما يمكن أن ما سمي بعد ذلك بالحركة الوطنية. ونحن نعلم أن هذا الضغط الشديد قد نتج عنه جملة من الكتب، ونحن نعلم على أن من أكثر من كان ينتقد ذلك وزير المعارف في زمانه محمد الحجب الفاسي، وظهر هذا النقد نوعا ما خفيا غير معلنين في نقده لقيام الناس في المولد، في احتفالهم بالمولد، القيم المعروف التي ألف فيها تلك الرسالة والتي رد عليه العلماء لأنهم اعتبروها، ولعل بعضهم قد حاول حتى أن يكفره.
مجرد إنكاره لقيام الناس في الزوايا المغربية المعروفة الاحتفال بالمولد النبوي الشريف، فألف بذلك ورد عليه طبعا الفقيه الكبير جدا الذي كان في زمان مولاي الحفيظ بن المواز، وكذلك رد عليه ما يسمى بالعلامة الكبير الذي كان ينسب إلى معرفة الفلسفة الفقيه الرافعي الجديد رحمة الله تعالى عليه. فهذه المسألة وإنكار الحجوي لها بقيت تتردد في كتب المترجمين، وبقيت تتردد في كتب حتى في كتب الشعر. وفي مثلا نجد مثلا الفقيه العالم الجليل سيدي عبد الملك البلغيثي رحمه الله الذي توفي تقريبا منذ 10 سنوات، عن ما يزيد عن تقريبا 100 سنة. في سياق ترجمته بالمواز يذكر طبعا أحسن أقرأ لكم، يذكر في كتابه المنار في شعراء المغرب الأقصى، وهو كتاب شعر طبعا وكتاب أدب، ومع ذلك لا يخلي هذا الأمر عندما يتحدث في آخر ترجمة الفقيه بن المواز، فيقول هنا في رده قال عليه أفضل بينما نزل الفقيه، طبعا يتحدث عن هذه المسألة، بينما نزل الفقيه الحجوي من علو مجده العلمي إلى دركات السخرية والمقت والازدراء غفر الله له، يتحدث عن أن إنكاره لقيام الناس في مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتحدث أنه قد نزل به الفقيه الحجوي إلى دركات السخرية. طبعا العلماء المغاربة في ذلك الزمن لم ينسوا له، لأنهم اعتبروه توقحا على مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم، بينما كان النظر الذي ينظر إليه الحجوي نظرا آخر. فإذا هذه واحدة. الثانية ما حاول فيه الفقيه الجليل عبد الحي الكتاني رحمه الله عندما ألف كتابه كيف نشأ التصوف في الإسلام، والذي بين في أواخره السبب الذي جعله يألف ذلك، لأن هناك الطعن الكبير من أهل زمانه في التصوف وفي الزوايا. فإذا هل يمكننا أن ننظر هذه النظرة أن نقد الفقيه عبد الوهاب لوقش للتصوف أو للزوايا أو لبعض أحوال أرباب الزوايا أو شيوخ الزوايا، هل كان قائما على أساس خلاف شخصي بينه وبين من كانوا لا يرونه أهلا لتولي المشيخة، خصوصا مع نسبه الأندلسي؟ ونحن نعلم أن المشيخة في المغرب ولعله في العالم كله فيما أعلم أنا لا تعطى لمن لم يكن من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. وطبعا هل كان هذا الأمر متوقفا على هذا الخلاف الشخصي، أم كان أمرا ناظرا إلى ما عليه أحوال التصوف؟ لأننا سنجد أن جماعة من هؤلاء الناس الذين كانوا أربابا وكانوا كانوا شيوخا للزوايا وكانوا مترئيسين لها، كانوا ينظرون إلى هذا النقد. ونجد عن ذلك في آخر كتاب الأستاذ عبد الحي والفقيه عبد الحي الكتاني عندما يتحدث في آخر كتابه كيف نشأ التصوف في الإسلام، يقول في الأخير في المؤتمر طبعا الذي كان ينعقد في المغرب للزوايا المغربية كلها، فكانت تجتمع في فاس في موسم وذكرى وفاة عبد الكبير الكتاني، يتحدث في جمهور المشايخ الحاضرين من الجزائر بالخصوص وتونس وغيرها، فيقول: وأرجو من حضرات المشايخ المؤتمرين أن يدرسوا مواضع الضعف والقوة من كل طريقة ومواقف كل طريق من أخواتها، ويوجه الطرق إلى ما عبدت له من تهذيب النفوس والأخلاق وتوجيه الأعمال وتحسينها بين يدي الملك الخلاق سبحانه، ونتعلم جميعا ونتذوق ونفهم على الأقل أو أكثر معنى مشروعية السلام بين المسلمين إذا التقوا، حيث يبتدئ كل واحد منهم أخاه بالسلام تسننا ويحييه الآخر وجوبا بمثله أو أحسن منه، لقوله تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. ولو علم المسلمون معنى السلام هذا وكيف أصبح شعارا لهم لفهموا أن دينهم يدعو إلى السلام الذي هو أمان، كأن من تلقاه تؤمنه على عرضه ودينه وبدنه. فالفقيه الأستاذ عبد الحي الكتاني يتحدث عن ضرب من ضروب الإصلاح، وأن يتجاوز
تتجاوز الطرق هذا الاقتتال الخفي. ونحن نعلم أن في ذلك الزمان كان طبعا الصراع على أشده بين طريقتين اثنتين بالخصوص، بين الطريقة الكتانية والطريقة التيجانية. الطريقة التيجانية التي كانت ينتسب إليها الوزراء والكبراء في ذلك الزمان، ونعم حتى الطريقة الكتانية قبل أن تحارب وقبل أن تصادر من قبل السلطان عبد الحفيظ العلوي، ثم عاد لهم بعض ذلك عندما رفع الحظر في عهد السلطان أظنه مولاي يوسف والسلطان محمد الخامس رحمهم الله تعالى. فهذا الصراع الذي كان يكون بين الطرق، طبعا الطريقة الكتانية والطريقة التيجانية، مع قرب مشربهما الذي يخالف نوعا ما المشرب الشاذلي الذي كان مسيطرا في شمال المغرب. فهذا الخلاف الذي كان وهذا الصراع الذي كان خفيا لعلنا يمكن أن ندرجه فيما يتحدث عنه الفقيه عبد الوهاب لوقاش. قد يكون طبعا أنا أكلم اليوم متخصصين في الأستاذ عبد الوهاب لوقاش. هذه مسألة. المسألة الثالثة في ما وقع طبعا من هجرته من تطوان إلى طنجة. طبعا الحديث عن جهاد المحتل وغير ذلك قد كانت له رسوم سابقة في المغرب قبل أن يتفاقم الوضع، قبل أن تدخل فرنسا، قبل توقيع معاهدة الحماية وغير ذلك. هل كان ذلك طبعا متأثرا بالجو العام الذي كان في المغرب؟ ونحن نعلم على أن الطريقة الكتانية قد كانت جيشت جيشان وأرادت وعزمت على الجهاد، ولعل ذلك كان أحد البنود المعروفة أو أحد الاتفاقات الغير معلن عنها عند تولية السلطان عبد الحفيظ العلوي ومؤازرته الظن على أخيه السلطان عبد العزيز رحمهم الله جميعا. فإذا هل هذه الأمور كلها كان هناك نفس عام في المغرب أدى إلى أن يتأثر الأستاذ أو الفقيه عبد الوهاب لوقاش في تصوفه ومخالفته لبعض الشيوخ ومترأسة زمانه، وسواء في دعوته للسنة وسواء في دعوته للالتحاق بالجامعة الإسلامية ومؤازرته للعثماني وغير ذلك؟ هذه أسئلة أرجو أن أكون قد ذكرت يعني ما يمكن أن يفيد في هذه الجلسة، والشكر لكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا جزيلا أستاذ عبد الله الثورتي على هذه المداخلة وعلى انضباطه للوقت، لأنه يعني بالتمام والكمال. الأستاذ عبد الله الثورتي إذا تطرق إلى الوضع العام بالمغرب المتعلق بالتصوف والزوايا ومعرفة المغرب في تلك الفترة التي عاش فيها عبد الوهاب لوقاش لدعوة إلى العمل بالسنة ونبذ التقليد والاجتهاد، بل نبذ المذاهب بكاملها، وخاصة أن المغرب في ذلك الوقت والعالم الإسلامي كان مهددا من القوى الاستعمارية، وكان يجب توحيد القوى من أجل مواجهة هذا الاستعمار وتلك الضغوطات. كما توقف الأستاذ عبد الله الثورتي على الصراعات التي كانت قائمة بين الزوايا وبين شيوخها بالمغرب، وتساءل عن تأثير كل هذه الأمور في فكر لوقاش. الآن نمر إلى خاتمة العقد في هذه الجلسة إلى الأستاذ عبد الرحيم بن علي، وهو أستاذ مهتم بقضايا الفكر والأدب ومتخصص في الدراسات الصوفية، لا سيما الطريقة الشاذلية الدرقاوية، وله الكلمة. سي عبد الرحيم لا نسمعك. الصوت غير مسموع. الصوت غير مسموع سي عبد الرحيم. لا غير مسموع البتة. ربما اضغط على المايك.
الآن؟ الآن جيد، تفضل. وأخيرا شكرا. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما قبل فأشكر أستاذي الفاضل الكريم الدكتور جعفر ابن الحاج السلمي على الدعوة الكريمة للمشاركة في هذه الندوة، والشكر موصول أيضا إلى الأستاذ الدكتور محمد رضا بوتشار مسير الجلسة. وأما بعد فإن موضوع هذه المداخلة هو المصطلح الصوفي عند عبد الوهاب لقاش في كتابه تفسير نصرة الإسلام في إخراج مقامات الدين من القرآن. ونريد أن نتحدث فيها على النقط الآتية: أولا المصطلح الصوفي، ثانيا مرجعيات المصطلح الصوفي، ثالثا خصائص المصطلح الصوفي. أولا في المصطلح الصوفي، جاء في المعجم الوسيط أن الاصطلاح هو اتفاق طائفة على شيء مخصوص، ولكل علم مصطلحاته. وقد ورد في كتاب التعريفات للجرجاني أن الاصطلاح إخراج اللفظ من معنى لغوي إلى آخر لمناسبة بينهما، وقيل الاصطلاح اتفاق طائفة على وضع اللفظ بإزاء المعنى، وقيل الاصطلاح إخراج الشيء عن معنى لغوي إلى معنى آخر لبيان المراد. فالمصطلح إذن هو الوصف اللغوي الثابت لشيء ما، وهو اتفاق طائفة على إعطاء لفظ معين معنى مخصوصا بحسب الاستعمال أو بحسب السياق اللغوي أو الدلالي، وهو المتواطأ عليه لبيان المراد منه وتحديد معناه. والمصطلحات يضعها أرباب الاختصاص في علم معين. وفي المعجم الفرنسي لغوبير المصطلح لفظ خاص يستعمل في حقل من المعرفة أو مجموعة من الألفاظ التقنية تنتمي إلى علم من العلوم. والمصطلح لفظ أو مجموعة من الألفاظ تدخل ضمن لغة متخصصة علمية أو تقنية نعبر بها عن المفاهيم. والفرق بين المصطلح والمفهوم أن المصطلح يرتكز على المعاني اللفظية، أما المفهوم فينبني على الاستنتاجات الفكرية التي يتم التوصل إليها. والمصطلح الصوفي المقصود به مصطلحات علم التصوف التي يتداولها القوم بينهم في وصف المعرفة أو نقل الخطاب، إذ لكل علم مصطلحات يعرف بها. ولكن المصطلحات الصوفية وضعها المتصوف فيما بينهم لغايتين: الأولى الإبانة عن معانيهم لمريدهم وبيان قصدهم لخصومهم، ثم التستر على معانيهم في من باينهم. والسؤال هو كيف يجتمع هذين الأمرين، وهذا في رأيي هو مأزق اللغة والخطاب عند المتصوفة. وقد قال أبو بكر محمد الكلبادي: اصطلحت هذه الطائفة المقصود الصوفية على ألفاظ علومها تعارفوا بينهم ورمزوا بها. محي الدين بن عربي يقول: إن أهل الله لم يضعوا الإشارات التي اصطلحوا عليها فيما بينهم لأنفسهم، وإنما وضعوها منعا للدخيل حتى لا يعرف ما هم فيه. غير أن ما يلاحظ على المصطلح الصوفي سواء عند عبد الوهاب لقاش أو عند غيره مقارنة بمصطلحات العلوم الأخرى كالفقه والحديث والمنطق وغير ذلك من العلوم هو أنه قد يفتقر في الغالب إلى الدقة والوضوح المطلوبين في كل مصطلح علمي. وقد نجد أحيانا المصطلح الصوفي يعرف ويحد بعبارات فضفاضة وشمولية ومبهمة، وقد يعرف المصطلح الصوفي بأكثر من تعريف عند المتصوف الواحد أو من متصوف إلى آخر، وقد نجد الاصطلاح الواحد فيه تشعبات
ربما رغبة في تقصي المعاني أو زيادة في الإيضاح، وهذا التوسع جعل المصطلح الصوفي أحيانا لا يتسم بالدقة والإيجاز. والملاحظ أن تحديد الاصطلاح الصوفي يختلف بين المتصوفة المصنفين، لأن الاصطلاح يحتكم عندهم إلى التجربة الذوقية لا إلى المعرفة النظرية، لأن تجاربهم تجارب ذاتية فردية، وتعريف الاصطلاح تبعا لذلك يكون تعبيرا عن تجربة وعن ذوق ووجدان، وهو بهذا الاعتبار أقرب إلى الإبداع. ومن خصائص الإبداع التنوع والاختلاف. ولكن ما الفرق بين الاصطلاح والإشارة والعبارة؟ الإشارة في اللغة رمز أو حركة للدلالة على أمر ما، أو هي ما يخفى عن المتكلم كشفه بالعبارة للطافة معناه، والإشارة لا يدركها إلا الأكابر من أهل العلم. وقال القشيري: الإشارة ما لا يتأتى للمتكلم الإبانة عنه بالعبارة لكونه لطيفا في معناه. وبتعبير الشيخ الأكبر ابن عربي: الإشارات هي عبارات خفية، وهي مذهب الصوفية، والإشارة ألطف من العبارة، وهي كناية وتلويح وإيماء لا تصريح. يستعملها أهل الطريقة فيما بينهم عند ذكرهم لأسرار التوحيد. وقد قال أبو علي الروذباري: علمنا هذا إشارة، فإذا صار عبارة خفية. فالتعبير عن التجربة الصوفية يكون بلغة الإشارة والرمز، ولا يعرف الإشارة إلا أهل الإشارة، بتعبير عبد القادر الكيلاني، لامتناع معرفة لغة الإشارة إلا على أهلها. ويقول أحمد بن نجيب في الفرق بين الإشارة والعبارة والرمز: الإشارة أرق وأدق من العبارة، والرمز أدق من الإشارة، فالعبارة توضح، والإشارة تلوح، والرمز يفرح، حسب تعبيره. فالإشارات الصوفية تشير إلى الحقائق والمعاني والدلالات ولا تقولها، أو ترمز إليها ولا تحددها، أي تقول شيئا منها ولا تستوفي كل القول فيها. ولهذا كانت لغة الصوفية دوما دون حدود التعبير عن باطن التجربة، أو إنها لا تبدي إلا صورا منها أو أبعادا فيها. فالتجربة الصوفية إذن فوق حدود إدراك لغة العبارة. ولهذا قال المتصوفة: كيف تدرك لغة العبارة مقام اللطافة؟ وقالوا أيضا: العارف فوق ما يقول، والعالم دون ما يقول. ثانيا، مرجعيات المصطلح الصوفي عند عبد الوهاب لقاش في نصرة الإسلام. اعتمد عبد الوهاب لقاش في تفسيره نصرة الإسلام مصطلحات ترجع في مرجعياتها إلى القرآن الكريم والسنة النبوية وعلوم الشريعة وعلم الكلام والفلسفة وما إلى ذلك. ومن مصطلحات القرآن الكريم نجد ألفاظا يستخدمها بكثرة، منها القدرة والحكمة، الملك والملكوت والجبروت، الظاهر والباطن، النور والظلمة وما إلى ذلك. ومن مصطلحات السنة نجد عنده ألفاظا من قبيل التوبة واليقين والإخلاص والرضا والدعوة والخوف والحق وما إلى ذلك. ومن مصطلحات النحو الواردة عنده في التفسير نجده يستعمل المعرفة والنكرة والحال والابتداء والأمر إلى غير ذلك. ومن مصطلحات علم الكلام نجد عنده كما عند المعتزلة والأشاعرة مصطلح التوحيد والقدرة والعقل والإرادة والعقد والعدل والاعتقاد إلى غير ذلك. ومن مصطلحات الفقه الواردة في تفسيره نجد الصلاة، الوضوء، التيمم، الاعتكاف، والإيمان والطهارة وما إلى ذلك. ومن مصطلحات الفلسفة أو ذات مرجعية فلسفية إسلامية نجد عنده اصطلاح العقل والنظر والحس والمعنى والنفي والهيولة والعقل الأول
إلى غير ذلك. فالمعجم الصوفي عنده مستمد من الكتاب والسنة ومن العلوم الإسلامية، وهذا دليل على أن تصوفه تصوف سني لا يغرق في الغموض والتعقيد أو النظريات الفلسفية. ثالثا، طبيعة المصطلح الصوفي عند عبد الوهاب لوقاش. للمصطلح الصوفي عنده وجهان: وجه ظاهر يدركه عامة الناس من مطالعة تفسيره أو باعتماد النظر والتأمل والتفكر، ووجه باطني تدركه الخاصة من أهل العلم الباطن أو أهل الأذواق من العارفين. وقد اعتمد عبد الوهاب لوقاش في هذا الباب شأنه في ذلك شأن المتصوفة على الإشارة والرمز في نقل التجربة الصوفية وإبلاغ الخطاب وقراءة النص الديني الكتاب والسنة، معتمدا الإيحاء والتلويح في نقل ما يعتمل في باطنه وما يسيطر عليه من خواطر وأفكار ومعاني تتأبى على اللغة المعتادة، لغة العبارة، لغة المواضعة، أو لغة أهل الظاهر بتعبيرهم. رابعا، خصائص المصطلح الصوفي عند عبد الوهاب لوقاش. ألف، التعدد اللفظي. عمد عبد الوهاب لوقاش كما هو حال المتصوفة إلى التعبير عن المعنى الواحد بعدة اصطلاحات أو ما يعرف بالترادف اللفظي، وربما كانت غايته في ذلك التنويع في أساليب التعبير وإمكاناته اللغوية، مثلا الأحدية والواحدية والاسم الأعظم والحضرة الإلهية وحقيقة الحقائق إلى غير ذلك. ثم التعدد في المعنى. يعبر عبد الوهاب لوقاش عن المعنى الواحد بعدة مصطلحات بحسب الأوضاع والأحوال والمقامات أو مراتب الوجود ومراتب السير والسلوك، كما يعرف الاصطلاح بحسب مقام البدايات ومقام الوسط ومقام النهايات. ثم العروج المصطلحي، وهو إضافة المصطلح إلى نفسه لتأكيد معناه وتعميقه، مثل إخلاص الإخلاص وفناء الفناء وخاصة الخاصة وحقيقة الحقائق. وقد ورد هذا العروج المصطلحي بكثرة عند عبد الوهاب لوقاش من قبيل لب الألباب، جمع الجمع، نور الأنوار، رب الأرباب، وصل الوصل. ثم إضافة الاصطلاح إلى المتصف به، فقد ورد عنده في جملة اصطلاحات منها التوبة، توبة العامة، توبة الخاصة، وتوبة خاصة الخاصة، الحرية، حرية العامة وحرية الخاصة، ثم العبادة والعبودية والعبودة، العبادة للعوام والعبودية للسالكين والعبودة لخاصة الخاصة إلى غير ذلك. ثم اعتماده الترادف الاصطلاحي، بمعنى تشابه المعنى بين كلمتين. اعتمد المفسر مصطلحات مترادفة ولكن دلالتها تختلف باعتبار المخاطب، مثل اللوائح واللوامع والبوارق، كأن يخص أهل البدايات باللوائح وأهل الوسط باللوامع وأهل النهايات بالبوارق. ثم ثنائية الضدية. قد عمد عبد الوهاب لوقاش في تفسيره إلى استخدام الثنائية الضدية بكثرة من قبيل أصحاب اليمين، أصحاب الشمال، الخير والشر، الصحو والسكر، التخلي والتحلي إلى غير ذلك. لكن طرفي الثنائية يتحدان في واحد كلي، فحين تشير الثنائية إلى التعدد تنتهي إلى الوحدة والتكامل. وقد عبر الصوفية عن ذلك بلفظ كمون الأضداد في الأضداد. ثم التشجير الثلاثي، وهذا من خصائص المصطلح طبعا الصوفي عند عبد الوهاب لوقاش وعند غيره من المتصوفة، اعتماد التشجير الثلاثي في معالجة قضايا التصوف المعرفية والوجودية والفكرية. فمراقي الوجود عندهم ثلاثة: الجبروت والملكوت والملك. ومقامات الدين عندهم أيضا ثلاثة: الشريعة والطريقة والحقيقة. ومراتب المعرفة أيضا ثلاثة: معرفة العوام ومعرفة الخواص ومعرفة خواص الخواص. ومراقي السلوك عندهم أيضا ثلاثة: سائر وواصل وعارف. وهكذا هو الأمر عندهم في كل قضاياهم وانشغالاتهم، سواء في المعرفة أو الوجود
أو القيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وشكرا لكم جميعا. شكرا أستاذ عبد الرحيم بن علي على هذه المداخلة الدقيقة جدا. في العلوم الإنسانية نعتبرها علوما ليست مثل العلوم التجريبية أو العلوم الفيزيائية. في الواقع أن حتى في العلوم الإنسانية هناك يعني جوانب دقيقة يتمكن منها الباحث المتمرس والخبير بمجال بحثه. الأستاذ عبد الرحيم بن علي في مداخلته هذه التي يمكن أن نقسمها إلى شقين: شق نظري تطرق فيه إلى المصطلح وما يتعلق به من إشارات وعبارات ورمز، وإلى مرجعية المصطلحات عند الشيخ لوقاش، والتي أرجعها إلى القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة، وإلى العلوم المرتبطة بالقرآن والسنة من نحو وغيره، كذلك إلى العلوم العقلية الفلسفة والكلام. وتوقف في الأخير عند خصائص المصطلح الصوفي من التعدد اللفظي، من العروج المصطلحي، إضافة المصطلح لمستعمله، ظاهرة الترادف التي نجدها بكثرة في كتاب نصرة الإسلام، إلى جانب الثنائية الضدية والتشجير الثلاثي المعروف لدى الصوفية. ننوه بجميع هذه المداخلات التي كانت علمية وكانت دقيقة، وكل أدلى بدلوه في هذا الفكر وعن هذه الشخصية الكبيرة جدا، وأن الشجرة المثمرة دائما تلقى عليها الحجارة من كل حدب وصوب، فتساقطت الثمار بكثرة خلال هذه الجلسة. كاد أن يلتحق بنا الأستاذ أحمد خراز، ربما هو معنا. أستاذ أحمد خراز، تسمعني؟ نعم. سيدي أحمد خراز. السلام عليكم. عليكم السلام. نعم أسمعك. تفضل، لك 5 دقائق لتكمل مداخلتك. تفضل. طيب. نعم تفضل. طيب. Donc, alors, 5 دقائق. 5 دقائق بفضلك. لا طيب. D'accord. Donc, je pense que je me suis arrêté dans les analyses de Lokrash. Je ne sais plus exactement où je me suis arrêté, mais je vais reprendre un petit peu. نعم، كنت بصدد تأثير الحراك. كنت بصدد تأثير الحراك في الشيخ لوقاش. Ah, les vers de l'Harar, c'est ça? نعم. D'accord. Donc, très bien. Alors, je disais, Lokrash donc fait appel de nouveau au vers de l'Harar pour commenter une partie de ces versets coraniques. Après avoir expliqué la différence entre le sens de mot adilla, de compassion, et d'oulou, d'humiliation, je suis toujours à la ayat يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبوهم ويحبونه أذلة, c'est ça en fait الشاهد, ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. Donc pour commenter en fait cette partie, Lokrash va faire appel de nouveau au vers de Harar. Après avoir expliqué donc les différences entre le sens du mot adilla, de compassion, et d'ulul, d'humiliation, l'auteur cite ces 2 vers. نحن في مذهب الغرام أذلة إن أقمنا على الحبيب أدلة, avec dal. Sur la voie de l'amour, on serait méprisable, et on prospectait une preuve pour l'aimable. كيف يظهر للعقول سواه وسناه كالعوادم جملة. Comment la raison verra-t-elle autre? Les propos de Lokrash au terme de Mahabba, l'amour. Donc le Mahabba, c'est l'inclinaison, ou l'inclination en fait
qui persiste d'un cours épris. Cette inclination se manifeste d'abord dans les organes externes, c'est-à-dire le jawarih al-zahira, par les services actifs de la divinité al-khidma, ce qui correspond à la station des purs, maqam al-abrar. Donc, on a le deuxième maqam, c'est ce qui correspond à la station des novices, itinérants, al-mughidun al-salikoun. Et en troisième lieu, il se manifeste, ça veut dire al-mahabba, sur les esprits al-arwah et les consciences intimes al-asrar, déjà purifiées par la faculté qui leur est accordée de jouir de la vision de bien-aimé. Ce qui est intéressant dans cette définition, c'est qu'il nous éclaire les commentaires de Lukács dans les pages 211 et 212, et son choix des vers dans la mesure où nous retrouvons les caractéristiques de ces trois stations dans l'expérience hagarienne. Par ailleurs, ce qui attire notre attention dans ce commentaire, c'est la manière dont Lukács exploite le champ rhétorique et fait de l'anonyme, de Gines, une figure de style exploitable dans le sujet de l'amour mystique. Selon lui, Ad-Dal ou Ad-Dal enrichissent le sujet, et ainsi les deux lettres restent interchangeables, c'est-à-dire on peut changer une par l'autre sans que cela affecte directement le sens original de l'amour mystique. Ce genre de commentaire fait preuve d'une finesse de l'analyse, d'une maîtrise linguistique et d'une souplesse intellectuelle remarquable. Le commentaire de Lukács est alimenté par une contemplation et une méditation ésotérique profonde. Ce procédé herméneutique peut être justifié intellectuellement dans le cadre de la théorie sémiotique. Remettre tous ces éléments à leurs origines, c'est-à-dire l'existence divine, donne à cette perception de la dimension transcendale. Lukács propose donc une interprétation mystique allusive pour exploiter la dimension sémantique spirituelle de chaque verset. Ainsi, nous pouvons dire que les commentaires de Lukács intègrent une conception mystique qui révèle d'une connaissance gnostique. Par cette connaissance, Lukács aspire à atteindre un degré élevé de l'interprétation coranique, tout en restant lié aux circonstances difficiles qu'éprouve la communauté musulmane de l'époque. Enfin, le commentaire de Lukács nous semble équilibré parce qu'il est fondé sur deux sciences. On a d'abord Ilm Awraq, une science transmise par l'apprentissage théologique, et fait appel à la raison et à la réflexion. Et puis Ilm al-Adwar, une science qui se goûte. Il est fondé sur l'inspiration et il est transmise par la chaîne initiatique spirituelle. Donc voilà. إذن أستاذ أحمد. Allô, vous m'entendez? نعم تفضل. نعم تفضل. تفضل. إذن ربما سنضطر توقيف هذه المداخلة لأسباب تقنية. في نهاية هذه الجلسة الغنية، ونشكر جميع المتدخلين من المغرب ومن خارجه الذين ربطوا معنا من أجل تقديم كتاب نصرة الإسلام للعلامة والمفسر والصوفي عبد الوهاب لوقاش. هذا الكتاب غني، يحفظ لنا التراث الصوفي الإسلامي عامة والمغربي الأندلسي خاصة، وأكثر من ذلك التراث الشاذلي الدرقاوي. وهنا نشير إلى كثرة استشهادات كما أشار المتدخلون بكثير من الصوفية والعلماء، وهو الأمر الذي يمكننا من تبين خصائص فكر وتفكير العلامة عبد الوهاب لوقاش. المداخلات كانت دقيقة وكانت عميقة،
جدا. ونلاحظ أننا بدأنا نتقدم في الدراسات المتعلقة بعبد الوهاب اللوقش، ولم نعد نكتفي بالقراءات التي يمكن أن نسميها قراءات سطحية أو قراءات متسرعة، وإنما نحن أمام يعني دراسات عميقة تخص الجانب البنية وجانب المصطلح وجانب المقاربة البلاغية، إضافة إلى المقاربة الخارجية المتعلقة بحياة الرجل وبعصره وبسياقاته. نشكر كل واحد باسمه. اولا الاستاذ محمد بن عبود، الاستاذ جعفر بن السلامي، الاستاذ عبد الرحمن تيبون، الاستاذ احمد خراز، الاستاذ حسن السمان، عبد الله التوراتي، الاستاذ خالد الرامي عفوا ربما يجب ان نذكرهم في البدايه في المقدمه التاريخيه والكشوفات التي جاء بها، الاستاذ عبد الرحيم بن علي. أعتذر إن نسيت أحدا، ونضرب لكم موعدا في ندوة قادمة عن هذه الشخصية وعن كتاب نصرة الإسلام في موضوع يخص علم الكلام والعقيدة الأشعرية. إلى ذلك الحين نحيي الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.